سلام حبيباتي، صحة فطوركم. شوفوا جيت لكم بهذا الجبة الشابة اللي بقاو منها 3 حبات برك. وشوفوا البنات اللي تحب نزيد نكوموندي لها. المهم بقاو لي هنايا pour le moment 3 حبات. شوفوا شحال شابين، شوفوا شحال شابين، شوفوا ال tissu تاعهم شحال شباب، شوفوا la finition شحال شابه، شوفوا la photo réelle كيفاش يتلبس، يعني صور حقيقية بزاف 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 شابين. شوفوا شحال شابين، شوفوا ال tissu تاعهم شحال شباب، شوفوا كيفاش la finition تاعهم شابه، شوفوا يعني tissu تاعهم ولا اروع. البنات اللي ما شريتهمش صح راطات، راهم دايرين 250 الف. كاين هاد ال sac وال basket اللي بقى الاخير، الحبة الاخيرة في l'aubergine، بقى في 37 فقط، 37 برك. هذا واش بقى البنات. هذا ثاني بقى فيه 37 برك، هذا بقى فيه 37 برك اللي راكم تشوفوا فيه يدير 200. تانيك هذا الغوج اللي فيه 40 41 يدير 150 الف برك. sac و basket petite pochette 150 الف، بقاو لي منهم 3 حبات برك. هذا واش بقى لي منهم. تانيك هذا بقى فيه 37 و 38 فقط. هذا واش بقى فيه. بقاو فيه بقى له واحد 4 حبات هكا، والتوصيل متوفر كل الولايات.